الحيط كلشي ماني، راسي كلشي ماني. سلام ادي القوادة دعم والشيشان بوسكاكي زنطة طايلة الزكوك وماشي ديدان كنحطو فلو القوادة وما كنحطوش غالي كان بالسيلو ورقة اليوم كتابتي غادي فيرجل بيفان بدينا سيري كاملة كاتكونسومي وماشي اللي كان كي جاك سبارو وانج مطاش وغادي نشق الايران عايشين في دولة بحال الفلو كتميل بنادم طاح شعب مقاودة ليه وعقل وطامع في النكاح سكين نيكا بات حضيم على لساني راه نطاح فحومتي تاسرو مال غبينا وقالو باي باي الفرح وزرنا ضحاك لينا راه ملينا في هاد البلاد لا بغيتي تعاش مول كلامي خاص تكون عباد قرات شاي صديقي اخرتك راه حداد طالين حاري نادي غير البدايه ديال المداد سكيني وسط البيف تيق بيا راجلاد من بدا اغلي ثانكس واني سليب ان ماي باد ما كاينش دراري نقين كلشي نايا راه حراد كناكلو في المزيان ما نخليو لك ما تقداد ما ديوش فيك واخا تكوني القايده كحال الراس عشرنا بزايد غير بلا فايده خطينا تنافح دراري كيموتو على البيضه مازال غتسمو الفاكت وشي حاجه زايده راه دايز طاير ما كيشتنيش الرادار ماسري مال الكفره تسير دير ليك المضادر كضرب النفع فهم شي عاطينا للسطر ضرب ستار الاول تخيل طيط مسافر واو اجيكم كي دراير الواي سايد حلي بلاص باندي غي فايد واو اول حاجه كنسبقها فدرتي ديما هي البسماله كنهضروا على اللي عشناه خطينا حنا ديك البساله السطوره ديالي يجيبوا الدوخه حيت ضارب ليهم الكاله الوالد ديما كدي معايا ربي تبعد عليك البال قدرت تشوفني نبان لك نيبالا شوف قلبي تبانا الوالد ديالي ردني راجل حيت جاب برود كان وصاله كبرنا في حومه كيحكوا بالضاله شحال من ساطح حنا الراس لينا بلاصه تحني في الصاله صافي سواري بداو كيرشاو ما بقى والو طيح الضاله بزاف حق ديال الرادواو ما عندناش مع ديك الزطا ما عاوتاني ما كنبغيش نجرح داكشي علاش كان فراني لا شفتيني سارح في زناقي عرفني راه كان بلاني تيسطاني مريح في كواني صغرنا حفظونا كلمه وحده جامي تقول ما نقدرش ندير هادي خاصك ديما ديباني نقش لساني غادي نجي الاول ماشي الثاني شوفها في منامي تشاكي قلبي باغي غير العاقه حجري باغي تشيكي خليت الحب في لاكار بلاكاد ما يقطعت لي سطوره كيتباعوا في ستاكا سطوره لاعبين تيكي تاكا صافي مبقاتش مازال الطاقه نخليها تسطر عندي حلم واحد مقود بحال اللي عند موكيوارا كنشوف ديما غير القدام عمرني ما غنشوف وراي بلا ما تحاول تغلط معايا حيت تلقاني وراك عقليه عندي غير فولي بحال نكتب مبارك فاكي انت باغا نثق فيك تيكيت با كاينه غير ماي مادر صاحبي تيق بالنار سحرت معاهم كاملين صبحت فاطر درتها بيدي كنضحك من برا تحت ما عرفني من الداخل رانا صافين كنتي داب ما تجيبهمش خليهم ساكن كي نتهضروا كاين ربح ولا خساره داكشي اللي داز خلا فيا لي مارا الداخل ديالي في غداله نتوما كيخفوا ما كيحيدوش الالام وانا مي في دينيرو ما سكتش واخا تحيدوا لي البيرو وخطيتهم داري وتقبوني ماشي بحال دوج نرجع اوكي شي ترابيتي عايش بكسر بس دو سال بيتي وكان بيتي قبل بيتي نهضر نجاسي طالع بيتود زناقي باللي ملي كتكون ناس نايا كندورو ولا الدربش قارو بلا ميزر بغاو يجيبو اللورو كلشي ولا صوفاش قطعو البحر بغاو اللوروب ساعة غتصو ما رجعوش ماتو كاملين غفابو قلبي جا مراقص سخون يا دابا خليني غير مع الموج جواني طفايني فاقو جنون مازال ما تاقو الراب قطعت لمو باقلو كاع القواوي دابا فاقو الدراري كامل من حلوه ضاقو حشفاشه وسط باكو قاعد خلصاكو النغمه كيسيبيرو باكو ينعل الدين الزام البولي ورانا الدوزه ثاني ماضي خسرك بحال شي ساموراي دياكوزا بوطانودي ملكي مكوزه مازال باغا موزه كنقاد في طريقي واخا نتوما باغينا تبقى عوجه فاكي يا باو جاك الفاز ام جوانا نورمال هذا العام في الكاس مريت لي حد من باس فيروس قعود من كاع على فيارس كنشوف شي كاع على بياكس لا راسو في لا براكس زلقتي صريف غتشدي في الفيكس ماشي في الفاكس درابا قول لهم فاكا قلاو ما جايبش الصرف خاصك كتبيع الطرف وتكون عشير البادكاست وانت قاعد محدانا بعد من الفتشه ديالك باينه ماشي تجي انت غير مجرعد يه قرشي السيلو ورقه نورق عليك شي اوردونونس في وسط الكيم بحال شي حديده مصديه تقيسني ضرب شي ابره تيتانوس ولاد بي اتش رجال خاطينا الفايد الخيطانوس لا راه ماشي دم هذاك غير صوص هو التسوس كشابه ديال مطايفه ماشي ديال مسيح الكابا كينوتشوريوس بي اي جي في بيك بابا مسح وجهك من الخزن تا غي طوبا داك شي بشي سطاش كيخشي كارو مع روابا واتش تصابا اها ايش فاهم يا هادي الحياة ديال الليل قلي فين كنعيشو بالنار وكاع لي انايا باقي عايش رحنا النوع اللي صبار ضربنا كوكا في وسط البار شربنا الطاسة في قلب الدار عادي يا تشارى الدنيا غير مكتابة نقص الصور سديت البابة
وسط الصفا كاين الضباب وشلا صحاب ولاد لق معليش قطعت الواد نشفو رجليا ولقيت راسي في وسط الغيس لعب فيا لداخل شعل فيا ودماغي باغي يطيش باش تعرف الواقع خاص الماني باش تعيش كنا فقراء تحت الله وما كيجيني تحت دريت ياو البارح خسر لي التليفون اليوم كشاف السيلو ورقه حتى شي حال مادام ناكلو معاك الجيكو ونقدو معاك شي العظام لا سالاش كورونا نكملو الشراب بصدام ديديكاس لصدام افونطي وزيد لقدام نيكا سير سير صفيت فينا البوله صافي خليها مسوره كتلصقوا بحال الكولا رجال ماشي دكوره ربك كيجيب المروره حضر واش ما في الدوره قضيه راه مضموصه طحنا في بلاد المقوصه عرف الحلاوه بزاف كتجيب غير السوسه عرف الحظيه بزاف كتكون حاجه منحوسه والبابور فين غادي دين فين ندير ولادي ما نديرش بحال عبد الهادي اللي بقى في الرادي يموت غير بوجادي اللي باغي بوزي اللي باغي تبوزه شابا كتقرقب باش ما تدوخش المولا يا بوزه يا والزحام وباقي كنجري شحال من ضربه جات في داري باقا لدابا كتبري كتشوف اللاقه كتجري حياتكم بين ازمات بحال الجنه تشري بدينا شحال فهاد الراب بلا ما نجبدو لي داش عرفنا كليكا تاع الصحاب كيتبدلو بحال شي لي مارك مغرب كنشوف فيه غير بابا حياتي خويا بيزار كنقول دابا غادي نسالي وكيردوني لي باس عالم بادي في وسط السلوكه نصف ولاد بلادي خويا ماتوا تحت فلوكه الصحه مشات ريا مالوكه كاع فلوس الشعب دارو بيها هاد الكنوكه هاي كانيوس واو عتمع مولين ديال باريس ضربنا باك 20 دورة وبلاك المقطع الضو ديال الملك حرقنا علمكم فتيله وشي فلان في الواس كاتش دال فريد كنقلب في الالبوم طموح حلتو في الرف رمانا وبرطال بنا كتسلي ديمو مجنا عشرناه في الدم طول مع ضربة فندم الفلسفه في الراب كي ارسطو عشقتو الفاس هنا عشقنا الدم هاي جيب الماكله كشي ريستو واو زعما تفكس كيزو غبي لهم سيزون ديال سلا وصلت السقور الو فينكم مقلب بالك لاي وصلين قلب سالب القوافي ماشي غير بالراندوم بس نفقنا وسط ليالي كي الطريق الى كابول كنت انا في الدار في الزنقه بارد دا ليبوك كيشيو ليا فراب كانيا زبط قالديش هاك مينا غارول بنت كي جامالي اميك فلو خاصك تميل ليا زعما تفكر بيجي بوس لي في 190 داكشي ديال اوزمو نقراطرنا برا بلا جناح انت بقيت شي واحد في الفورنو واو ملك ديال الفلو والتكنيك اي ملك ديال الفلو والتكنيك جهمك كامل غشي هوك بيتش اوكي معلم كاين بإيتي فاميلي صبر راسي غا بالسيطرو حقا تصور غا البيبرو عقلي كيفكر في الكيطو مع الخصمان نقسمو الكاطو كواتو تيمبو دوري انو سبيريتي دوس نون كابوسي كو دو سيريا اسي نار فكرت نقلب على راسي لقيتو سرحو الشيطان ولا عاصي ما دري ولدك كيقاسي 5 الصباح كان طاسي كاع ما كيتقاد قرطاسي ما كرهتش ندير حياتي كوبي كلشي في الدرو باغي نلوي ما كاينش علام نتعول فكرت تكون ديما انت الاول يا كلشي ولا باغي العقافه بور حقا درتهم في الليسته معليش لي فام دابور معليش ما قلبناش الفيستا ما قربناش الفيستا يا وخا حياتي راه مليته يا راه غير محنا ودايزه يا امي مشي العزيزه يا واش خدنا منيته يا صحاب اللي حبيت حياتي فنيته نسيت الباسي عاد بديته انصوفيك ماما سيتا راسي عامر في الفايده كاين الزوينه كاين الخايبه كاين الكحله كاين البايضه عيطوا طرطو باش تفينا بصايده بيتش على الماني راه ملهوفه كلشي هنايا بلي تصوطه وانا زاري بالي فلوكه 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 باو باو يا خلطت حياتي بمونينيكس عصرتها شربتها الصيك حيت ما لقيت السكر رميت الملحه باش قيت في الوراق العين اللي فوق البيراميد سمعات همي دمات هزيتها حطيتها في بهتي تما شفت الحقيقه اللي ورا الزواق فرقعت الشاكرا وسط من دماغي صرا وفي عروقي الشروح كنت لوسيفر بكرو قال لي تيت شميها وتدوي ما تسولنيش حيت انا بنفسي حرت في راسي سي با كغاف غير يفوتني ولا بغا ديك الساعه شت الحزاق راه شي وحدين يسمعوا صوتي ما يتيقوش كيما تاقوش بعصيت موسى مني قدام عينيهم راه طونجات غادي نتسائلوا ويجي الخوف اش هاد البلا باش بليني نكلم وتفري زعما دغيا غادي تكون جات هاك اللي سنان ولي زرينين توزات لي صات تقرص يديت كنحسان تيق بيا يا السوسوتو غراس
ماشي باترون هذا الاله اللي عطاك موهبه نهار الاول وعرف شي نهار راه غتعصي كيوريك شي معجزات غير المونوطون غير كيتعاودوا كيف في الفيلم ديال طرونغ وحلو في دوامه وكيعانيو العذاب في نفس الاحداث يا نفس الاحداث لانا زاديما كي فليكسي فليكس لانا زاديما كي فليكسي لانا زاديما كي فليكسي فليكس لانا زاديما كي فليكسي لانا زاديما كي فليكسي لانا زاديما كي فليكسي ياي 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 لانا زاديما كي فليكسي مقودي في الفلو لا ريم ولا اكسيك يا عقلي كيضرب واخا ساكتين شحال من واحد ما حامش قلاوهم فاكسين يا كنخرجوا ماتش ديما فايزين حيت العزيزنا كبرنا هاكزين مولاد لاكاسا اللي عايزين هادشي كاع من درتو واحد السايزون يا صباح دايزين ضرب طايزن هوميز ضرب موتجي في كومبريك برايس نفس سايزن ضرب بايزن مني كرابي بنادم كيولي ديما فايز عقلي نايزك يا كو دير رجال داكشي علاش وزني بزاف زايدين اميزين ما كتبدوش واخا في نفس السيزون قالوا رجلك ولا بحار رقوا فيها غلوه ماما دمي كيحطو في كل سطار يا تكحات ولا تخمام ماما قالوا رجلك ولا بحار غرقوا فيها غلوه ماما دمي كيحطو في كل سطار يا تكحات ولا تخمام ماما نيكست قلبي في التكست كنحط كوبلي عبقري كشر من ديكستر فيكس كنجيبها في الليكس شحال من واحد شاف يشوف هادي جانكستر سيكس على شحال من اكس تال دابا راني باقي فيهم كنسر جبتي سميتي كون مور الله يستر مخبي في كيش بحال الهامستر كنطلب ربينا يهدينا من هاد الطريقه تسطينا صافي دابا سدينا راس ديالي قصح بيمو ماتينا بيطاس ناتينا صافي راسي لينا فين شتينا ساقي زيد كوبلينا عينا بزاف صغر قاصينا يدي فلامينغو هيكو دماغي بروسلي مي كنكون وسط الرينغو واش اميغو في البينغو اونتي ريس كلشي فاكر جايب دراعي مسمع بينغوس في هاد الجيم راني افيكاس مشيو شي خاتش بكاتشي كاس جلس الارض وتفرج داك البينغوس بعض المرات كنكون قاس وكنتفكر الباسي كاين الزوين كاين الخايب حتى كيضرني راسي عايش وحيد في هاد الكون وساد عليا في بيتي وكيواسيني غاسيل وعندي اللهم يمشي الا دويت على حياتي غادي سالي المداد احلامي كاينين بزاف ولكن بزاف بعاد كل يوم نعيش افلام وديما راسي كاعي ستي كاماري عرف بلي حافل القبر متاعي الزهر عطاني بالظهر تلفت وتفل عليا بعض المرات كنصبر وكنقول ماشي ليا باغي نموت مشنوق ولا نعيش مدلول شحال من كيا خبيناها باش نبانو كول بزاف صحاب في الزمان وما بقيناش عارفين شكون الراجل شكون الشماته هموم الدنيا تلفين شحال من واحد درنا في العين وفي الاخر خلانا شحال من واحد درنا في القلب وفي الاخر بلوكانا ما يحس بالدمعه غير المخده اللي عليه هاد السيل انا واحد من هاد الجيل اللي عيا من ظلام الليل ما ديرش الثقه في البشر حيت شبعان منكر شحال تقنا فيهم بزاف وباعونا في الدار ما بقيتش عارف بنات الزنقه من بنات الدار اللي قال لي راه هضروا فيك كنقول ليه الثقه عارف روحي مزيان ما يهمنيش لسان ملي كندوز كنورق بزاف ديال العديان المستقبل كيجري بحال هشام القروش تابعوا انايا من اللور وقابض كاس دروج زماني زمان النفاق انا يا قلبي رادار شحال من ضحكه في وجهنا صدقات في الاخر غير زواق ميرسي لاي بنت الناس اللي دازت حياتي انا ميرسي لكاع العشران اللي دار الزمان وسانا الدنيا راه صغيره ومازال نتلاقاو هاد السطوره من قلبي اللي ديما جاي بالكاو صافي طفيل فتيله صافي عينا الدروكه كل ليله تملك بدارشينا عمرنا ما لاشينا كنشوف موت قريبه لينا شات شكون اللي حس بينا شكون يمد يدو لينا نهار فكرت ندير العلاقه ضروريه اللحاسه وانا صحاب المصلحه ما عنديش ليهم بلاصه كل وحالو تيمشي بحالو داير قهوه وشاعل كاروتش انا باغي نعيش كيك ولا شارو يا كيك ولا شارو يا آل ودي الحياة ديال الليل قليل فين كنعيشو بالنار وقال لي هنايا باقي عايش رحنا النوع اللي صبار شربنا كوكا في وسط البار وضربنا الطاسة في قلب الدار عادي تشارى الدنيا غير مكتاب نقص الصور سديت الباب والصفا كاين الضباب وشلا صحاب ولاد القحاب معليش قطعت الواد نشفو رجليا ولقيت راسي في وسط الغيس العافيه لداخل شعله فيو دماغي باقي طايش باش تعرف الواقع خاص الماني باش تعيش كلنا فقراء تحت الله وما كيجيني تحت التريتش ميغا motherfucker Was it yeah it's your family motherfucker